يا احلى يوم في الدنيا بالنسبه لي لما بعمل معاكم حلقه واوريكم كل جديد وكل اسرار الصلصال الحراري. اهلا بكم في تعلم الصلصال الحراري مع محمود رضوان. كل ثلاثاء كما تعودنا لازم في حلقه جديده بنتكلم فيها عن سر من اسرار الصلصال الحراري ونتعلم طريقه جديده من حاجات الصلصال الحراري. شكرا جدا لكل الناس اللي بتتابعني وبتبعت لي كومنتس وبتسالني اسئله وبتبعت لي الشغل اللي عملته من الحلقات اللي فاتت وبتقول لي رايها عن الحاجات اللي فاتت قبل كده. انا سعيد جدا جدا من اللي بيحصل من تفاعلكم، وسعيد جدا جدا من عدد السبسكرايبرز اللي بيزيدوا والفولورز اللي على الفيسبوك والاكتف اللي انا شايفه دايما. ده بيساعدني وبيبسطني جدا، بيحسسني ان تعبنا ومجهودنا اللي احنا بنعمله كلنا كتيم انه ما بيروحش على الفاضي. النهارده حلقه مهمه جدا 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 جدا. ليه بقى؟ لان احنا النهارده هنتكلم عن حاجه اسمها القماشه. وما ادراكم ما اهميه القماشه. القماشه دي من اهم الحاجات اللي ممكن تحتاجوها في الصلصال الحراري، وخصوصا في الشغل اللي فيه فينش يخص القماشه. القماشه ممكن نستخدمها في ميداليات، نستخدمها في حلقان، نستخدمها في خواتم، نستخدمها في سلاسل، نستخدمها على مجات، نستخدمها في شخصيات بنعملها. يعني تستخدم في كل حاجه القماشه دي. والقماشه دي لو اتقنتوها فعلا هتعمل لكم سوق لا يمكن حد يعرف ينافسكم فيه. يلا بينا نبدأ نعرف القماشة ونخش في تفاصيلها ونعرف ايه الحاجات اللي احنا نحتاجها للقماشة. طيب قبل ما اقول لكم القماشة هنعملها ازاي، الاول دي صورة عبارة عن صورة من الخيامية اللي موجودة على النت. نزلت الصورة عجبتني وقمت شففها على ورقة. وبعد ما شفتها على ورقه حطيت عليها زي لزق او ستنسل اي حاجه بحيث ان انا اقدر احط عليها الصلصال، والصلصال ما ياخدش من القلم الرصاص او القلم اللي انا كنت برسم بيه. هي رسمه بسيطه جدا فيها شويه خطوط هندسيه متشكله. تمام؟ والالوان اللي كانت مستخدمه فيها كان الاحمر والاخضر والازرق والابيض. القماشه مش محتاج تستخدم فيها صلصال كواليتي عاليه، مش محتاج تستخدم فيها سكالبي او تستخدم فيها حاجه تكون مكلفه بريمو، لكن ممكن تشتغل بالوان. انا هشتغل القماشه بصلصال الوان. الفكره ان انت يعني جبنا الالوان الاساسيه المطلوبه في الشغل ده نفسه، هنبدا نستخدمها على القماشه على الصوره نفسها المرسومه، ونبدأ ان احنا نعمل منها القماشة. القماشة ليها سيستم وليها خطوات للتشغيل لازم نعرفها ولازم نفهم هي ازاي بتتعمل. هنبدأ نشتغل مع بعض الخطوات ونتفرج ازاي هي بتتعمل وننفذها بحذافيرها. مش هفوت لقطة الا لما تشوفوها كلها. هجري بس خطوات لانها هتاخد وقت كتير جدا، ممكن تاخد يوم كامل شغل. هحاول ما اسرعش كتير ولكن هوريكم التفاصيل كلها مرة واحدة. يلا بينا. يلا بينا.
واخيرا قد انتهينا من القماشة. وادي الورقة اللي كان عليها التصميم اللي طلعنا منه القماشة دي. انا حاولت قدر المستطاع ان انا ما اسرعش في الفيديو عشان خاطر تشوفوا التفاصيل، ولكن الفيديو قعد تصويره اكتر من 3 ساعات كاملين. ف3 ساعات كانت فترة كبيرة جدا ان انا اقدر اوصلها لكم، فاضطريت اقص كتير واسرع عشان خاطر توتال الصورة تبان ليكم. ولكن انا هنزل الفيديو بتاعه مخصوص، ولكن هيبقى بسرعة اقل شوية تبان ليكم التفاصيل، وفي نفس الوقت يبقى الفيديو كله كامل تشوفوه براحتكم زي ما انتوا عايزين. انا شلته زي ما انتم شفتوا بالقطر من على اللزق، لان ده لزق او التنسل فسهل جدا الاستخدام ما نلزقش فيه. شلته بالقطر وحطيته على الفويل، وممكن من الفويل احطه بقى على قطعه خشب وادخلها الفرن ان انا استخدمها زي الكوستر بتاع الشاي والقهوه والحاجات دي كلها. ممكن ان انا اغلف بيها مج، ممكن ان انا احطها على حاجات كتير جدا ممكن نستخدمها. ممكن يتعمل بيه حلقان، يتعمل بيه سلاسل، يتعمل بيه حاجات كتير جدا. فانا بحب جدا القماشه دي. ده اول نوع في انواع القماشات، انك تاخد تصميم جاهز او ترسمه انت على الكمبيوتر بخطوط مستقيمه، وتنسخه على ورقه تطبعه بقى، او انك تشوفه من على اللابتوب على الكمبيوتر الشاشه، وتبدأ ان انت تجسمه على الورقة وتستخدمه في اي حاجة انت محتاجها. ده رائع جدا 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 جدا، وخصوصا لو انت عملت التصميم بنفسك ولونته بالالوان اللي انت محتاجها والاشكال اللي انت متخيل ان انت محتاج تعمل بيها الحاجات بتاعتك. النوع التاني بتاع القماشة هوريه لكم الحلقة الجاية ان شاء الله باذن الله. دي اول حلقة القماشة، في حلقة تانية ان شاء الله باذن الله القماشة. محتاجكم انكم تجربوه حاجات بسيطة الاول، خد درجات ما تاخدش حاجات معقدة، وتفرجوني عليها. ما تنسوش تعملوا لايك وتعملوا كومنت وتعملوا سبسكرايب للشانل بتاعتنا على اليوتيوب، وما تنسوش تخشوا على جروب الفيسبوك تعالوا مستشار الحراري مع محمود رضوان كل يوم ثلاثاء. وتتابعونا على الانستجرام، هتلاقوا كل اللينكس دي موجودة تحت في الديسكريبشن او في صندوق الوصف تحت الفيديو على طول. مبسوط جدا بتفاعلكم، مبسوط جدا جدا بشير والكومنت واللايكس والكلام الحلو اللي بتقولوه كل مره في كل فيديو. مبسوط جدا بتشجيعكم، احنا وصلنا ل1000 بسبب دعمكم وبسبب تعاونكم معانا، وان شاء الله نوصل لاكتر من كده بكتير جدا في الفتره قليله جدا بسبب دعمكم وتشجيعكم وكلامكم الحلو جدا. مبسوط كنت معاكم النهارده في تنفيذ القماشه، واتمنى ان انتوا تنفذوها وتوروهاني في الفيسبوك والانستجرام. اشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله باذن الله. يومكم سعيد، مع السلامه.